ميلان يلعب بالاسم، بالتاريخ، بالماضي، بالقميص، بالشعار، بالألقاب، بالذكريات، بالكبرياء. رأيت الدهر مختلفا يدور، فلا حزن يدوم ولا سرور، وقد بنت الملوك به قصورا، فلم تبقى الملوك ولا القصور. هكذا هي وضعية إيسي ميلان. ميلان الذي اشتاقت إليه أوروبا واشتاق له أعداؤه قبل محبيه. وجود ميلان في صورته الطبيعية من الأمور الصحية في كرة القدم. كان له ماضي لا تخشى عليه، من كان له ماضي لابد أن يعود إليه.